بمحض الصدفة البحتة جدا القدر خبطك في كتف عزيز عليك، والسما بعتت رسالة مبهمة واتفسرت قدام عينيك، وبديت تكر في حكايات من عينة تلك الصدف، وضحكت من كسفة جنابك وانت مجذوب الحسين بيبوس ايديك وبينعتك سدنك ويرمي بحجرك حجرين ازاز متلونين وريال كبير وحفان وقور، ويبشرك يوم الخميس القمر هيتم المراد وهتنتهي هجة المنام اللي ياما فنجلك وطير النوم من عينيك. مدد مدد يوصل وداني كلمتين يا رب سامحك منه مش عارف، وانا دمعي جارف مختصر فيا الكلام، لفت دماغي فترميت ريح المقام تشهد عيني على الكلام، والقلب بيبرطم حصل مازال في العقل مساحة فاضية بركن فيها كل اللي خارج عن سياق الوعي والمألوف. كان منطقي إن افتكر إنها حصلت بمحض الصدفة البحتة جدا، بس لا، في يوم شبيه لهذا اليوم قررت أتوه فقصدت ليه القاهرة وقعدت أهاوي وبياعين وزحام طريق وترمي نفسي في حضنهم، يمكن يصيبني شعور ونس جوايا محتاج يتكنس، فوافقت طوعا أدخل سيناريو ما بين كفيف غنواتي وبين شباب عاملين دماغ. كان الرهان على قرش سعر، لو من عرف اسم المقام أو اللي مقصود من الكلام، ويبدو إن القرش أغراني بصحيح، فدندنت وياهم في غاية السلطنة والكيف. طرق سؤاله في دماغي زي المطرقة، اخترتوا ليه زي الغنى وليه غناكم طالع بيشبهكم سخيف، يمكن عشان حاسس فقط ما شافتش عيني حاجات كتير، هي العيون مستوعبة نقحة ضمير ولا العمى قد معروض، الحس طالع ابن موت، فما فيش أغاني تسمعك ولا حاجة تتقل بالسكوت، لازم تكون زي الكفيف شايف بصوت ومفرق الحكمة نوتة وبقششة، خطوتك حافظة الطريق والسلالم والنقر، والغنى حافظ معاك كلمتين بيفوحوا ريح الدروشة، واللحن طربوش على اللسان فنت شعار المرحلة على اللي اختشى واللي جبان، أزهى جموع السهرانين ثم اختفى وما تبقى من بقايا الفلسفة، تجعلك مجذوب جديد فلسه عندك مساحة فاضية تركن فيها كل اللي خارج عن سياق الوعي والمألوف، وافتكر إنك بمحض الصدفة البحتة جدا سقت العمى وبطلت شوف.